السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم عندي في القناة. ودابا غنهضروا شنو هي المواقف المحرجة اللي وقعت للمغاربة. ودابا غنبداو باول حاجة. واحد النهار كنت مسخرة الماما وتبعوني الكلاب، وانا نلوح داكشي في الزنقة وهربت. بغيت نعرف اي نوع د الكلاب اللي تبعوك، حيت ماشي اي كلاب كيتبعوا البنات. حليت مشروع ديال المخدرات والشراب. الله يسهل عليك اخويا والله يعفو عليك، وان شاء الله دابا تشد. كنت كندوي مع واحد البنت وجاوباتني وارتحيت ليها. فاش تلاقينا لصدق faux compte. هادي راه ماشي faux compte، هادي faux face. هذاك بنت على شكل دري. طاحت ليا الصابونه في الحمام اخويا دريس، الا كنتي بوحدك هبط هزها. كنت باقي صغير كنقرا في école privée، درت لهم كاكا في وسط ال classe، وقيلا هما اللي داروا لك كاكا في راسك. هادشي راه البساله هادي، راه البساله هادي. ما نجحش في l'attrapage، خصك تعترف بالفشل ديالك وتقول انا انسان فاشل. يلا. واحد النهار قلت للخطيبه ديالي واش نتزوجوا، وهي تقول لي لا. مالها جورجينيا حتى تدير 40 عام وطلبك اخي حميده. اكفس موقف هو انني ما كنعرفش ناكل بيدي، كناكل غير برجلي. شي حل اخاي دريس. انا بان لي اخويا حتى اللي كتكل هنايا، واش كاين شي واحد اللي كياكل برجليه؟ والله الا البساله هادي. جينا لعندك للدار باش نتصوروا معاك انا وصاحبي، وانت تقول لينا ما كنتصوروش مع مستر كبيدات. انا فعلا ما كنتصورش مع مستر كبيدات، حتى ترجعوا عاد نتصور معاكم. تخاصمت مع بابا وداني لندن كنقرا فيها كعقوبه. قال لك بابا شتي انت اخرتك كتولي خدام عند صحاب التكوين وعقل عليها. كنت كنكمي وحصلني الوالد. الحمد لله انت باقي في الحياة وما متيش، شاركتي معنا هاد ال commentaire. واحد النهار حليت طوفيطه ولقيت فيها المعجون، هذاك عا صاحبك يكون ضحك معاك. اكفس موقف هو مس الوالدة قبل ما تولد بعام ونص، ولكن ربتني احسن تربيه الحمد لله. الله يرحم لك الوالدة ديالك وراها رباتك احسن تربيه. ضربت الاستاذ ودخلوني السجن. لا خويا ما تضربش الاستاذ، لا خويا ما تضربش الاستاذ. الاساتذة حنا كنحترموهم، الاساتذة حنا كنحترموهم، وكيقول لك المثل من علمني حرفا صرت له عبدا. نهار قلتي لي ما نقدرش نولي باتمان، ما عمرش شي باتمان بنت، الا كان باتمان بنت وما عرفت. واحد النهار سافرت بالطيارة للارجنتين، طاحت بينا الطيارة ومتنا. الله يرحمك اخويا ولا يكون مثواك الجنة. وباع تليفون وشري كفن. نهار لقيتك كتكمي وقلتي لي اش كدير، قلت لك وانت تقول لي اش نهار لقيتك كتكمي وقلتي لي اش كدير وانت تقول لي ادخل سوق راسك. لا خويا انا ما كنكميش، لا خويا ما كنكميش، انا كناكل عاد الطوفيط. دخلت للدار وجرى عليا الوالد، دخلت للدار سكران وجرى عليا الوالد. على قلت اخويا، على قلت الماء، على قلت العواصر، على قلت البنان. دخل اخويا للدار، انا مشروب الماء، انا مشروب العواصر. كانوا ديك الساعات مازال ما اخترعوا الروبينيات، كانوا كيديبانيو بالشراب باش ما يعطشوش. دخلت للبحر وطاح ليا السروال ومشى وبقيت عريان. شوف لك اخويا شي صاحبك يعطيك السروال. ضربوني واحد الدري، دخلت la salle وعاود ضربوني. ان شاء الله غندير سلسلة الحركات، ان شاء الله غندير سلسلة الحركات وغنوريك كيفاش تضرب الدراري اللي كيضربوا فيك، والدراري اللي كيضربوا فيك، الدراري اللي كيضربوا فيك، وغتدخل la salle ما تربيش الجسم. يلا نجيو السؤال اللي مورا. نهار طاحت ليا 3000 درهم. ما يبقاش فيك الحال اختي، انا طاحت لي 5 دراهم كنت غنشري بيها. جبت في واحد الفرض 14، كنت باغي نجيب 20. ان شاء فاش غتطلع la fac تقول مصطفى نجيب 10 ون valider. يلا دخلت الحمام د العيالات بالغلط، ماشي مشكل اخويا، كلشي كيغلط. خويا دريس انا واحد النهار كنت خارج مع واحد البنت وشدونا البوليس، دوزت الحبس. خويا دريس مستقبلي ضاع، ودابا بقى تخرج مع الدراري، مالك بغيت باش تخرج مع البنات؟ كنت تلاقيتك معاك في الحبس في 2016. لا خويا انا في 2016 كنت كنقرا، 2016 كنت مازال صغير. شيرت كاس ديال اتاي في السرجم وطاح على واحد الراجل. لا يطلق سراحك اخويا. انا سقطت في الباك وكنقول للوالده راه كنقرا في الطب، شي نصيحة. دخل خدم في شي فيرما وقول لهم راه خدمت طبيب البهايم. سرقت من المرجان انا وولد خالتي وشدوني انا بوحدي. راك تستاهل اخويا، راك تستاهل، السرقة راه ما مزياناش. كنت كنعاير الاستاذة وهي موراي، هذه هي الخايبة هاد القسم اللي كيعايروا الاساتذة. انا ما كنحملش اللي كيسب الاساتذة، راه ماشي الاساتذة راه ما كتعرفش تكتب، والله الا البساله هذه. اكفس موقف طحت فيه هو انني مشيت عند الياس المالكي وعطاني المعجون وتسطيت لمدة 7 ايام. الياس المالكي راه ما كيديرش داكشي، وديما كنشوف ستوريات ديالو كيبان ليا اتاي وسلو. كنمشي سناك وكيقولوا لي واش emporter، ولهنا كنقول ليه نديه معايا. من النصيحة هو تعلموا ال français، من الغباء هو تكون في عمرك 18 عام وانت ما كتعرفش ال français. انا شلح وهادي وقعت ليا، انا كنت باغي نبني دار وبنيتها في رمضان باش ما نغديش البناية. لا خويا الشلوح رجال، الشلوح رجال، انت ما بيناش فيك شلح، حيت الشلوح رجال. انا عندي صحابي شلوح، والكرم اللي شفت داك الناس ما عمري شفتهم في حياتي. الناس ديال الشلوح طيبين وكرماء، وتحية خاصة للشلوح. بركة ما تطلقوا الاشاعات على الناس، راه حشومه هادشي. طحت في القطرة ديال الطواليت فين كنت صغير، تبارك الله راسك عمر تولي عالم. كنت غادي ونزلق، بقى شري وجد الجلد ما كيزلقش. كنبيع النفحه، الله يسهل عليك اخويا. مشيت عند الطبيب ديال العينين، كانوا كيضروني سناني، ما بقيتش كنسمع بهم. في الاخر لقيت راسي مهرس في لساني. لقيت مهرس في لساني. خصك دير les bacs اخويا. واحد المرة مع 8 الصباح غدا المدرسة، يلاه شريت بيمو غدا انا وصاحبتي، وقف علينا كلب سمع علينا، سمع التخرشيش ديال بيمو فيه الجوع، عطيتو بيمو. واحد بقى تابعنا، جاب صاحبو تنبليك غدا، انا وصاحبتي هاربين، هما تابعينا وصلونا حتى للمدرسة. شي كلاب ما تخافيش منهم، ما كيخونوا ما كيعضوا، كي تابعك على بيمو بغى منك والو، بغى منك عبيمو. نعطيكم نصيحة في سبيل الله، دقيقة من وقتك تقدر تغير اعوام حياتك، تقدر مستقبلا تولي شي حاجة، لكن بسبب دقيقة مشى لك كلش. علاش كنقول لكم الاخوان تقاتلوا، راه الوقت هو كلش. واحد العالم اللي ما رحمتيش راسك ما كاينش اللي يرحمك، ما شتيش من حالك ما كاينش اللي يشوف من حالك. راه الندم ما كينفعش في التالي، لا ينفعك هو اشنو درتي نتايا. العمر والوقت بحال السيف والخنجر، الا ما طعنك دابا يقطع لك راسك، واللي جا غيغرق. والله يسهل عليكم. سلام دريس، انا فرانسيسكو. توتي اكفس موقف طرا ليا هو انني عمه او يدي مدفوعة او تاخذ ما بغا حتى واحد ما بغا يكتب ليا هاد ال commentaire. بيع التليفون وسير عالج راسك. نعطيك اخويا يحيى واحد اللعيبة، هو ان جونا يصبحون اقوى. ما مارك فكرتي اي حاجة بسيطة تقدر تندم عليها من بعد، واخا يكون راسك مقطوع الحلول موجودين، لكن خصك انت تقلب عليهم. اي مشكل كما كان لقاو له الحل، غير موت اللي ما عندهاش الحل. الفار خصك دير عملية باش تحيد الفار، اما اللي بقى فيك الفار راه مصيبة. الموقف المحرج اللي هو نهار تلاقيتك معاك في الطوبيس، بغيت نسلم عليك، بغيت نسلم معاك وانت تعنقني. هذاك راه ملك الموت اللي عنقك، هذاك راه ملك الموت اللي عنقك. اش هاد البراش. الحلقة دابا سالات، يلاه بسلامه عليكم.